السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ معاكم يوميات ام حمزة. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض كباب الحلة. كباب الحلة ده اكلة بسيطة جدا وسهلة وطعمها جميل وما بتاخدش وقت. متكونة من حاجتين، من لحمة وبصل بس كده، وهنحط بس عليهم البهارات والتوابل بتاعتهم والسمنة او الزيت. تمام. هنا معانا اللحمة ومعاه شوية بصل، يعني شوية كتار. تمام. وهنا معانا زعتر وفلفل اسمر وبهارات، ودي سمنة على زيت. هنبدأ بقى مع بعض ان شاء الله. اهو حطينا سمنة على زيت. تمام. وهننزل بقى عليهم باللحمة. وهنحط عليهم بقى التوابل اللي احنا مجهزينها، الزعتر والبهارات والفلفل الاسمر بس كده. هنبدأ بقى نقلب فيها على النار ونشوحها بقى كده. اللحمه اتشوحت بقى حلو اهي، تشويحه حلوه في السمنه. وهننزل بقى عليها بالبصل. بس هنقلبها بقى. وهنسيبها بقى على نار هاديه. كل ما تشرب الميه اللي فيها هنزودها ميه، كل ما تشرب السوائل اللي فيها هنزودها لحد ما تستوي. وبعد ما تستوي خالص ان شاء الله هنضيف لها الملح، وهوريها لكم بعد ما تخلص ان شاء الله. اهو يا جماعه، ده الكباب الحله. اللحمه طبعا استوت، وده الصوص بتاعها اهو. ده البصل جميل، واللحمه طبعا استوت اهي. طبعا دي سهله جدا ومقاديرها بسيطه ومتاخدش وقت وجميله جدا. ما تجربوها ان شاء الله هتعجبكم جدا. وقولوا لي رايكم ايه. ممكن تعملي بقى معاها شويه رز وسلطه، او ممكن تتاكل بالعيش عادي. هي مش محتاجه اي حاجه جنبها يعني. جميله جدا وان شاء الله هتعجبكم. وان عجبكم بقى الفيديو، لايك وشير وسبسكرايب للقناه. واشوفكم على خير في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.